ريان. الو، ايه فرح؟ قد الساعة؟ 9. صاير شي لان تتصل فيني من الصبح؟ لكن رح ابعث لك location، لاقينا هونيك بعد نص ساعة. لك location شو؟ شو عم يصير معك؟ خلص شو بدك انت؟ بعد نص ساعة كوني هونيك، ايه ناطري. okay. هيدا هو الاوتيل اللي قلت لك عنه. yes حلو. شفت شو حلو؟ رح نعمل كل شيء مع بعض، يعني بنروح بنشوفه سوا، وما رح اغير فيه شيء الا وانت معي. بتعرف لازم يكون كتير stylish بس بنفس الوقت انيق و cozy. لك حبيبي اللي بيفهم. بدي اياك معي بكل step. رح اعمله كله على ذوقنا. عن جد ريان؟ رح نعمل كل شيء سوا؟ بوعدك رح نعمله. رح نعمل.